نحن من لما وعينا على الدنيا ونحن أهل وجيران وحبايب، ما شفنا من بعض إلا كل خير، ولو حيطان هالمضافة بتحكي كانت شهدت. الله يرحم بوك اللي جمعنا وبعده جمعنا، كان ابن فضل. ايه والله الله يرحم ترابه، الله يرحمه، كان مفضل على السهل كله. الفضل لله، نحن انكتب لنا بحكم الجيرة انه طريق الهيبة يمر من اراضيكم، وهالطريق هذا عمره ما صار عليه مشاكل اللي الله خلقها ابدا. هيدا الحكي كان قبل السد يا ابو سلطان، اسمح لي فيها. وشو تغير من وقتها لهلا يا مختار؟ ميتنا صارت عندكم والسكر بايدكم، وهيك ما عادش في ضمانه. هيدا اللي تغير. مختار، لا سكر ولا مي، اللي تغير انه ابو فارس لوت مكسورته بدم اخي ودم كنة الرجال هذا. يا حرام الشوم، اهالينا عم يتشلحوا وينهبوا على هالطريق وشبابنا ساكتين، وانا الصراحة ما رح اقدر كف ايدهم، ما عدمون كف ايدهم وخص نص علي ابن ابو علي، وما بدي يسيل دم مثل ما شاهين كان مقدر بغيابي. مشان هيك انا جمعتكم لحتى احكي هالكلمتين. المي تنقطع عن هالتم وما تنقطع عنكم. وانتم بتضبوا شبابكم عن هالزعران، لانه نحن من بكره طالعين ننظف الطريق.